قولي لي البسكوت ده منين؟ نجيبه من المستشفى. من ايه؟ من زي المدرسة. مش ده بتاع الطلبة أصلا؟ اه. انت بتاخدوه ليه بقى؟ 20. بكام الكرتونة؟ 120. 120 ايه؟ 120 جنيه. الكرتونة؟ اه. ده كام باكو بقى؟ 120 جنيه. 120 باكو ب 120 جنيه؟ اه. مدير المدرسة اللي بيبيعها لكم؟ ايوه. استاذ مين بقى؟ عبد الرؤوف. اسمه ايه؟ عبد الرؤوف. استاذ عبد الرؤوف. يعني انت كل يوم بتاخدوا الكمية دي وتبيعوها؟ اللي احنا عايزينه بناخده. اللي انتوا عايزينه بتاخدوه؟ اه. ان شاء الله. وكل ده كل يوم بيديكوا الموضوع ده. انتوا بتملوا الشنطه دي من جوه وتفضلوا لنفسكم بقى واللي عايز ياخد بياخد وتبيعوهم انتوا بقى. لا احنا مش بنبيع، احنا بنقعد ناكل لعيالنا عشان هو ممنوع اساسا البيع. بس اللي هو بيبيعوا لكم؟ اه هو بيبيعوا لنا كرتونه 120. ماشي.